السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب القلب، كيفكم؟ ربي يسعد اياكم يا رب من وين ما كنتوا بتتابعونا، وحياكم الله بفيديو وحلقة جديدة من قناتكم قناة عالم الطيور. اتمنى ببداية المقطع دعمكم لهذا المقطع باللايك والتعليق، واشتركوا وفعلوا زر الجرس ليوصلكم اشعارات على الفيديوهات الجاية، وبتمنى لكم مشاهدة ممتعة. طبعا الحين بنطلع الطيور مثل ما انتم هون شايفين. الاجواء حلوة تمام، الاجواء كاشفة. بدأ العشب الأخضر اللي كان على الأرض، أو اللي هو الشيء الأسود اللي كان على الأرض، بدأ إنه مثل ما أنتم هون شايفين خلاص يعني يروح، خلاص يعني بدأ يتقشر ويرجع لون السطح الطبيعي. طبعا على أغلب السطح، مو بس على مكان الطيور، على أغلب السطح. والحمد لله رب العالمين حاليا راح نطلع الطيور. بسم الله. لبين ما تطلع الطيور، طبعا الطير اللي صدناه امبارح نروح ونحط له اكل ونطلع. شوفوا هذا اللي ما عم نقدر نصيده. تعال، هدول الزوج، هدول التركيات مع الأسف ما عم بيبيضوا. طبعا صار لهم فترة على نفس الحالة، بيلموا عش وكذا وبيقعدوا ما بيبيضوا. أتوقع إنه الأنثى فيها شي معين، مرض أو شي مخليها ما تبيض. تعال شوفوا هذا الطير هذا، بس ما راح اصيده، بس خلينا نروح نحط لهم اكل. هلا الطيور خلال الفترة القادمة تنضف، بتصير نظيفة. ليش؟ لانه خلاص المي راحت، تصير نحط لها مي عشان تتغسل فيها. تعال. طبعا حاليا الطيور اللي عندنا الباقي، بسم الله الرحمن الرحيم، الباقي اغلبه شاميات، يعني شاميات هومر، على ريحانيات، على مسويد سود، على مسويد قراقطة، عجميات. هذا اللي باقي عندنا، يعني مهجن قليل قليل، يعني ما عاد في مهجنات كثير عندنا، يمكن كم من زوج، زوجين او ثلاثة، باقي كله ما شاء الله شاميات. حندخل اليوم ونشوف. خلنا بس هلا نحط اكل للطيور. طبعا هدول الزوج مثل ما قلت لكم باضوا وطلع من عندهم فرخ، لكن الفرخ ابدا ما هو مناسب، فرخ بني، فرخ بني والله غريب. حتى يعني ما عن نفسي ما راضي في النتيجة ابدا. نشوف الوطن اللي بعده واللي بعده، قريبا ان شاء الله راح ننظف السطح. تعال، هاي الطيرة مريضة بس على وشك انها تتشافى خلاص. شوفوا عم تاكل. تعالوا خلينا نقرب على الطيور ونشوف ايش في جوا. طبعا يا جماعة الخير مع الأسف الفراخ عم تقع على تحت. طبعا يا جماعة الخير ان شاء الله بنكون وصلنا لنهاية مقطعنا. اتمنى انه المقطع القصير البسيط نال اعجابكم. تابعنا في شوية تطورات، طلعنا الطيور مثل ما انتم شايفين الوضع، حكيت لكم بداية الفيديو عم تنشف، بينشف السطح. فهلا هلا في الدعم، هلا هلا في اللايكات، الله يجزاكم الف خير. ان شاء الله مستمرين معكم نحو الافضل. كان معكم اخوكم عبد الحكيم من قناتكم قناة عالم الطيور. السلام عليكم.